شلونكم شباب؟ شلونكم زينين؟ رجعنا لكم قناة عباس الصياد عصريا. طلعنا درافل اليوم. عندي هذا الزاجل مالي مال لزم جاي يحرك بيه وحطه هنا، راح وسته وحطه هنا. هذا الزاجل صار ساعة يفتر وهسه يلا جاي حطه هنا. شوفه يجي لا الطيار. طبعا انا ما مطلع لي الشلة، قبل شوي طلعتها وبردتني. هسه نطلعها شوي على مودكم. راح يجي مالي هو. هسه اطلع لكم من شوي. يعني شعلة يجيب نصين. هاي الشعلة غريبة. وهذا الفحل مالي جلد. وهاي طيبتي مشجرة. اوه ايه هذا البخاري. عمي شو اسوي له؟ يضرب بالبراد. مو ياكل طبعا ويا بنام. عمي يوم قام طايره جاي ياخذ حلامه عشان يضرب طالع يقوم وين راح ورجع حاط نفسه. هسه يساعده يربي. طبعا مو ياكل ويا بنام. يلا اطلع. وهذا البخاري وهذا ايش يسوي؟ البتر بعدين هاي يطير. نشوف التار اللي يقدر يطير اليوم ده. ان شاء الله طياره. هسه فرة خفيفة. انا طيرت ذنك. طار التار حلو. اول فرة حلو يعني التار. خلي حتى بالتار. هذا يوقع التار. هذا التار طبعا جاي يفتح. وحط هناك بعد ما قدر يطير. نطيره ونرجع لكم. طبعا رجعت لكم شباب. فيديو يا جماعة ما اعرف شلون صار. هذا طير. هذا من جابته لحد الان يوميا، يوم حرب يوم مصالحة. يعني ساعة يقولوا لي مال هذا جيرانهم، ساعة يقولوا لي مال حي. خلي حتى لاني خطية. خلي شوية خطة لاني ما اعطي 5. لانه هو حطت هنا طبعا. يلا عندي 5. ادخل جفاي وسط طير باقيات. وين هسه حيصيرن. يلا صار اللي ورا صار وياي 5.
5 صار يعني، بس ما عقطني هسه الحين. ان شاء الله باكر نحاربه. شاهد انا عن عمي والله كاتب بالحسين طلعا. يعني شو الساعة الحين؟ هذا حتى نشاف دورنا سعبه. انه هذا ويلا الابتر يبتر حط. يلا ابتر. اثنين رادين حاطين بس لعب لها. هاي الطيور ماذا ايش؟ هاي باقاتي بشكل هاي شلع فسه او اخلف. ايه بديت هاي بالثاني شغال ثواني. رجعت لكم شباب اكو راح اسوي هاي القناة راح اسويها خاصة للبوبجي. خاصة هاي القناة راح اسويها للبوبجي، واسوي قناة ثانية خاصة للطيور. جيتوا هنا رأيكم سوي قناة ثانية اوصلها 3000 4000 مشترك. يلا استمر عليها. سوي قناة جديدة للطيور، وهاي القنوات هاي القناة اخليها خاصة للبوبجي. طبعا مو انا اللي العب بوبجي ولا صديقي، يعني شرح ثانية. هذا اوصل هاي القناة، يعني هاي القناة 13000 هذا اوصلها 20000 25000 هيجي هيك انا هذا اوصلها يعني. فبعد رأيكم اريد هو طبعا بيع من هسه بيع. قال لي بيع الياها، اذا بيعها ب50 قال له وقطاني بيها 50 راح اقول له 65 طاني 60 وعندي منه 80 140 يعني اجيب سطح عرافة 30 40 فالشي اللي ببالكم اجيبهن. فبعد انتو رأيكم اكتبوا لنا بالتعليقات واحنا بعد كيفكم. بس اذا بعتها شباب اسوي مشروع مال طيور. هذا برج قلت لكم اسوي هناك صغير، لا يتكمل هذا ينفتح يصير برج واحد يعني. بس الصفاحية ادنيها واجيب لي معها يعني اسوي برج يخبل برج ابو الباب يعني. واسوي شلون قاطع متحرك يعني اخليه هيك فتحة اقدر اطبق قاطع واطلع القاطع اذا اريد افرد اذا اريد ادق حله يعني ببرجين. بعد انتو كتبوا لنا رايكم. الراي مالكم لا تكتبوا لنا لا انا ما افتهم. كتبوا لنا اي عباس بيع القناة او لا عباس لا تبيع القناة. بس انا اذا بعتها يعني ارجع اسوي هاي قناة ثانية ارجع اسوي مال بول مال الطيور يعني. ما اقدر اعوقكم اني اي. فبعد كتبوا لنا. يلا عيوني اقطع وارجع لكم انتظروني. بس خلينا نشوف هذني اجيب هنا شوي بالسطح وارجع لكم. ايه شباب رجعت لكم. فشباب باركونا على شغله باص قايل لكم لا والله ما ادري ناسي. التارة جتنا وراحت يا الزاجر جانا قبلها. زاجر اجى المغربيات طب هنا ورا جوال برج عفته قلت برجه هسه من انزله برجه
فنسيت، ثاني يوم ذكرت لقيتها ماكو. جوز طاير من الصبح. بس هاي التارة اجت ثاني يوم بالقطع، اعتقد اني قطعت عليكم هاي التارة. هسه انا شاكلها من اطيرها هم تختفي. وهذا الزاجر يجي، هذا الزاجر قوي ما عليه شي. هسه خلنا افتح لكم هاي البراجة. شباب شباب شباب، تحياتنا لكم. اكو سالفة طلعت هاي الخضراوية، واحد قال لي مال الجماعة، فاريد احب اتأكد هاي مال الجماعة، لاني ما شاء الله زوجنا حيتحاولنا حيطلعن يا لي زوجنا. بس هاي طلعت مال الجماعة، خليت اتأكد عيني واقعد لكم عليها. يلا عيوني، هاي ما خليه يطلعن شوية، انا بعدها حوفني بس بالسطح على ما طيب. شو نطلع؟ نطلع هاي العنبر ليه، ونطلع هاي الشعبة، ونطلع الشمعية، واطلع والله شباب شوفوا لنا هذا فكس. لا هذا والله لا بعد ما فكس. ايه صغار بعدين ان شاء الله في يومين 3 ايام اطلع يا طبعا. جيتك ثواني شوي واجيكم. شباب طلعت كل الطيور. شعل رافد. هاي بعد على الستارة ما شاء الله. طبعا احنا هواي عدنا، بس احنا كل عازمين هاي برج وهاي برج ما يبينه. انا شباب اقطع وارجع لكم. طبعا رجعت لكم شباب، هاي قطعنا ورجعنا، بس اكو طير جاي فزع. هسه عارفه الغريب بكتر يصير انا عيني. خلينا نخبطه ونرجع لكم. هو هذا جاي باعوا هذا. صار هنا هواي. هذا بنوري. هلا شباب، هنا وصلنا نهاية المقطع. لا تنسون الاشتراك في القناة، اللايك، تفعيل الجرس. ما صار اي شي، بغت هاي الطير غريبة ما خطت، بغت بالعالي وراحت. يلا عيوني، تحياتنا لكم. لا تنسون بالاشتراك. مع السلامة، ان شاء الله راجع لكم باكر فيديو. تحياتنا لكم.